بسم الله وبسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحلى صباح على أحلى متتبعات أم زينو للطرز الجزائري من مدينة عنابة، طرز المجبود. هذه هنايا البنات فيديو آخر ركبته، يعني فيديوهات وعملت لها فيديو واحد. هذه هنايا قندورة القناوية، دائما هي الأولى. هالمرة هادي درناها في ال satin de chaise. شوفوا ال grenat la couleur تاعو عنابي، درناها بالجره كاملة. شوفوا الجرة راهي هابطة من الرقبة حتى للاسفل، وهادوما الحسكات تاعها شوكات. يعني كاين اختلاف بينها بين الزرقاء اللي هبطناها في الفيديو اللي فات، انه شوفوا القمره بدلتها خدمتها وردة الريح. شوفوا كيف ما بحيث عملت الميلان فدوك الاوراق جات تشبه كثير نجمة البحر. شوفوا مليح، من بعد راح تعمرها مولاتها. هذه هنا الجرة، شوفوا قد ما طويلة الجرة، راهي للفوق حتى للرقبة، وللتحت هذوما راهم الشوكات. هذه هنا الجرة شوفوا مليح والقناوية، ومن بعد يعمروها بالكريستال الحر و les strass هذوك الحرين. شوفوا المجبود اللي هو خيط الشعرة، toujours نخدم بال mamelon A2. شوفوا مليح تفارها قد ما هو ثقيل. هذيك شرجتها مولاتها خرجت تحفة. شوفوا هدايا هنايا البنات قماش في ال bleu turquoise، جابته لي مولاتو، جابت لي النقلة الموديل وقالت لي نحب القماش كامل، يعني شوفوا من الاسفل الى الفوق راهو كامل مطروز. هذه هنايا دارتها قندوره تاع تصديره، انا خدمت لها المجبود. شوفوا مليح قندوره كاملة، هذا قماش وانا اللي طرزت هذا كل، وهي من بعد عقبت الكريستال الحر. شوفوا القماش واش مليان ب les branches، راهو حتى للفوق حتى للرقبه، وب les manches والامام تاعنا كيف كيف. وهذه الاغصان هذه كل راهي عمرتها. هذه الرقبة هذه، شوفوا الرقبة هنا درنا الاوراق المسننه، هنا بدلنا شوية اللوك تاع الورقة، والورقة هذيك المفتوحة نحطوا فيها الحجرة. قماش كامل الحصولي خدمته كامل ب les branches هذوما، وكي كملتها ودرت لها هي الكريستال، بس ما جبتها ليش باش نصورها وهي بالكريستال. خرجت يا البنات تقتل، تهبل تهبل، خرجت روعه وصدرت فيها normalement دارتها تصديره. شوفوا ما احلاها، شوفوا راهي trop chargée. شوفوا الشوكات، شوفوا الدفار كيف ماش الدفار هذاك تانا كامل تعمر وخرجت ربي يبارك ملاحة خلاص. شوفوا هذا طرز تقليدي يا بال machine l'industrielle، يعني داخل في الطرز التقليدي، راهي تسمى مخدومة باليد. والله كي خدمتها مخي كامل حطيته فيها، يعني تعبت فيها، بس خرجت top، خرجت ما شاء الله. شوفوا المجبود الذهبي كيفاش يخرج في اللون الازرق. شوفوا راهي مشرجيه plein من الاسفل الى الاعلى ومن الامام الى الخلف. هادوما هنايا deux serviettes تاع couple داروا anniversaire، اسمه المهم هو بال H يبدا، وهي اسمها يبدا بال M je crois ولا بال R. voilà هنايا شوفوا كيفاش خدمتها لها، خدمت لهم بالبرونس، هذا هو اسمها هي بال R. قالت لي دخلي لي quelques couleurs، انا عملت لها هكا. وهذه هنايا قندوره القناويه toujours في الطليعة، هنا كملتها حددتها، هذه واحدة اخرى كملتها حددتها ودرت لها، درتها في sachet cellophane تاعها وسما سنيتها باش تجي تداها مولاتها، ومن بعد هي تعمرها. شوفوا لا وسخة ولا كاين حتى شي، كيما جابت لي القماش propre تدي القندوره تاعها propre. المجبود دائما mamelon A2، نشري المجبود اللي عند السيد اللي نشري عليه الحانوت تاعو كامل بال vitrine. ال vitrine هذيك حط، المهم هو حط المجبود في الباب، يعني السمش يعني.